مبروك علينا اول مبيعه جاتنا دابا مع يلاه دخلت لاكارت هما يسدوا لي هاد السطور كيف ما كتشوفوا. يا سلام كيف ما كتشوفوا شنو طلع ليا you are restricted from advertising. السلام عليكم الدراري، هاد لا فيديو ان شاء الله يكون سبيسيال لحقاش كانوا بزاف منكم كيتسناوه. غندير تحدي ديال 72 ساعه شوبيفاي ستور، يعني غنقلب على برودوي ونقاد ليه ستور ديالو ونطلق الادس فيسبوك ادس ونشوف شحال من مبيعه غادي نحققوا ان شاء الله. اوكي ليتس جو. كيف ما كتشوفوا هذا البرودوي عجبني. اول مره لونصاو في 19 جانفي واليوم 8 فيفري. الوغ مازال خدام ليهم. ملي جيت طليت على لاباج فيسبوك في الكرياتيف ديالو عجبتني الصراحه لا فيديو اند لونجيجمنت اللي فيه زوين، يعني في واو فاكتور. الناس بالي عجبهم. ملي درت انايا نيوست يعني 4 سوايع اخر كومونتير وباقي الناس كيكومونطيو. الوغ عجبهم. ملي دخلت للسيت بلي سي زوين. فوالا دونك دايرين اللوغو مصايبين هنا الفوتوشوب، دايرين هنا بزاف ديال بيكجز. غنشوفوا شحال كيدير في علي اكسبريس باش نقرروا واش نديروه او لا. اوكي هنا في اد ليبراري راه بان ليا كيسكيلو بيه، يعني هنا دايرين 3 ديال الكرياتيف، هنا 23 ادز، هنا 18 ادز، هنا 6 ديال لي زاتس، 47 ادز اللي هي اكتيف توتال. باج تكريات مؤخرا 27 ديسمبر. الوغ نشوفو سميتو هي سمارت لايت اور ووتر بروف فلاش لايت. هنايا بان ليا هاد السبلاير مزيان. الوغ عندو هذا هو البرودوي ديالنا. هذا برودوي غير البرودوي راسو ما فيش باتري ولا شي حاجه. الا بغينا نزيدو ليه الباتري في باك واحد اخر غتكون يو اس بي وشارجور وباتري. انا هنا باك اخر اللي كيكون زيد فيه حتى البوكس بهاد لي تريك ديالو. هنايا برودوي اخر هنا زايد عليهم. الوغ غنخدمو بهذا وغنزيدو الفاريانت سوا بهذا ولا سوا بهذا. اوكي هادو نديرو ان شاء الله في شوبيفاي ستور. بالنسبه للريفيوز الوغ بانوا لي الريفيوز 4.8 86%. الوغ برودوي عجب الناس، داروا هنا بزاف ديال لي كوموند وبزاف ديال الريفيوز اللي غنحتاجوهم
نقدروا امبورتيهم من هنايا، ديجا موجودين هنايا، هذه حاجه مزيانه. الوغ شنو مازال صافي. الوغ ان شاء الله البرودوي امبورتيوه بلابليكاسيون اوبريلو. من قبل خصنا نصايبوا ليه ايميل، عاد نمشيو ونقادو ليه ان شاء الله شوبيفاي ستور. يلا صاوبت ليه جيميل واختاريت ليه كسميه ديال البراند اللي تكون سوبر لايت. اوكي دابا غنمشي ديريكتومون باش نبدا نصاوب ستور ديالي في شوبيفاي. لا دخلنا للستور ديالنا اي ابري نبداو بداكشي اللي مهم في السيتينغز. اولا غنجي هنايا للتشيك اوت، مع تشيك اوت لي تروك يكونوا هما هادوك. بالنسبه للفون نيم من الاحسن تكون فيرست اند لاست نيم، كومباني هيدن اوبشن، هادي تكون اوبشنال. علاش هادي اوبشنال؟ لحقاش في الفون نمبر غنحتاجو الداتا ديالهم الناس اللي بغيو يدخلوا لي نيميرو التليفون ديالهم باش لربما سكيلينا وبغينا نستعملو مثلا لي زابليكاسيون بحال اس ام اس بون نلقاو ديجا واحد الداتا اللي هي كاينه. اوكي صافي وما نديروهاش ريكوايرد. علاش؟ لحقاش كاينين بعض الناس اللي كيبغيو يدوزو لا كوموند ولكن ملي كيلقاو كطلب منهم التليفون ما كيكملوهاش، لحقاش كاينين شي وحدين ما كيبغيوش اصلا يدخلوا النيميرو التليفون ديالهم سوغ انترنت. السلام عليكم. دابا تقريبا دازت 24 ساعه. ما بين الحوايج اللي درت هما كملت هذوك لي باج اللي خاص ضروري يكونوا، وشريت دومين نيم رخيص نظرا للبيدجي اللي قلت لكم غادي نبدا به اللي هو $150 اللي غادي يكون في التوتال في هذه المده ديال 3 ايام. اوكي الوغ دابا غير خصني ندير الديزاين ديال ستور. غادي نستعمل هنايا كيف ما تشوفوا في الفيديو كامل. الوغ هذا الفورنيسور اللي غادي نامبورتي من عنده البرودوي هادو دي ستور لقيتهم كيبيعوا نفس البرودوي، يعني تانسبيرا منهم برودكت بيج هذا وهذا تقريبا ناقلين مع بعضياتهم. كان هذا هو احسن ستور، ولكن لسوء الحظ ما غاديش نقدر ندير كوبي كولي باسكو حامي ستور ديالو ما تهز منه حتى شي ايماج، ما تقدر دير كوبي كولي حتى شي تصويره. ولكن ماشي مشكل، واخا تزاد عندنا شويه الخدمه ولكن ماشي مشكل. ان شاء الله هاد الليله نحاول نكمل الستور كامل 100% ويكون واجد باش ندير ليه الادز ان شاء الله. اوكي بقاو معايا.
شنو طرا البارح قبل منين ساليت ستور ديالي 100%، ويلا جيت بنخلص البلان ديال شوبيفاي باش ندوز باش نطلق الادز. معاش يلا دخلت لاكارت وما يسدوا لي هاد الستور كيف ما كتشوفوا، هذا اللي كنا كنقادو فيه. ابري ديريكتومون منين سدوا لي ستور الغد لي اللي هو اليوم عاود صاوبت ستور اخر بنفس الطريقه اللي صاوبت بها الستور الاول. الوغ نقول لكم السبب علاش تسد باش يعني تحاولوا تجنبوه، اللي هو من يلا خديت هاد البيسي كنسجل به دابا حيت عندي بزاف ديال لي ستور دخلت ليهم في دقه واحده، يعني واحد الاي بي اللي هي جديده ودخلت بزاف ديال لي ستور شافوا شي اكتيفيتي ماشي هذيك وميستهم كاملين. ابري منين هضرت معاهم بقيت كل نهار وانا كنكونتاكتيهم حتى ابري قالوا لي بلي البيزنس ديالك هاي ريسك علينا، وما قالش لي السبب بالضبط علاش. اللي عارف السبب ولا ممكن يقدر يكتبوا في كومونتير حيت سومومون، ولكن قلت لحقاش نيو ديفايس يعني اي بي فيه جديده وكل شيء جديد، وعلى الدقه معاش حليتو دخلت بزاف ديال لي ستور يعني يعتبروا شي بوت ولا شي هاكر ولا شي حاجه هي ماشي هي هذيك. داكشي علاش انهم قرروا يستوم كاملين كاع لي ستور اللي كنت داخل ليهم هذاك النهار في هذا البيسي. الوغ ملي كانت بانوا لي حتى لاكارت اللي زعما باش كنخلص لاكارت ديال البنك. الوغ هذاك الشيء علاش البارح حتى هما سدوا لي هاد الستور، لحقاش ديريكتومون منين ساليت كنت نخلص البلان ديال شوبيفاي دخلت لاكارت هو يتسد ديريكتومون. الوغ عرفت بلي حتى لاكارت تبانات. الوغ فهاد الستور جديد خلصتهم بلاكارت اللي هي وحده اخرى وما وقع حتى شي مشكل. هادشي علاش هاد النهار ان شاء الله ما غاديش نحسبوا في التحدي، لحقاش كنت معول كان اليوم تكون دازت نورمالمون 24 ساعه باش طلقت الادز بات ماشي مشكل. الوغ هذا هو الستور اللي تحل جديد، نفس لي زيتاب اللي درتهم في هذاك الاول. الوغ ندخلوا دابا للستور شوفوا الريزولطا في الاخر. الوغ غادي برودكت بيج فوالا يعني السميه ديما كندير 50% اوف. الوغ حاولت نطبع اللوغو على البرودوي. الوغ بيكيج هنايا كاينين جوج اللي هو وول سيت اللي فيه لي باتري اي شارجور البوكس، و سوبر لايت اللي هو غير لهاد لابيل بوحدو. الوغ 34 دولار اللي تقريبا 35 دولار، لحقاش البرودوي بالشيبينغ تقريبا يطلع ب20 دولار. زدت 15 دولار باش نتيستي باش يكون على الاقل بريك ايفن في التيست، باش ابخي مثلا نشوف شحال كطلع لي الكوست وشحال كطلع لي كل مبيعه على فيسبوك باش نقدر ديك الساعه نزيد هذاك الكوست في البرايس. الوغ هنايا زدت لي زوف هادو كيداروا بلابليكاسيون ندخلها دابا شويه. اوكي فوالا برودكت بيج هنا واحد الجيف، هنا هضرت على الفيوتشرز، هنا ايماج ديسكريبسيون لي ديتاي ديال البرودوي. فوالا باج البيكيج انكلود شنو هو فيه اون غارانتي في الاخر، وزدت حتى ريفيوز. بالنسبه للسيت كانت هذا هو الهوم بيج. الوغ هاد اللوغو غتكونوا شفتوه كيفاش صاوبتو، لي كولور ديزاين ديال السيت كلهم يكونوا تكونوا شفتوهم. الوغ عجبتنا هاد ليماج في الباك جراوند. هنايا البينيفيت ديال البرودوي يا بري ريفيوز، عاوتاني حطيت هنايا البرودوي. الوغ فوالا البيمنت ميثود دخلت سترايب ديالي ودخلت باي بال ديالي، وهاد لي باج اللي كيكونوا في كاع لي سيت واللي كيكونوا مهمين ضروري. فوالا دونك هنايا باج ديال البرودوي. هنا هاد لا باج فيها تراك يور اوردر، يعني كيكتبوا تراك النمبر ديالهم ويطلع لهم البلاصه، هذا غير كود عادي. هنا كونتاكتاز. الوغ السيت كيف ما كتشوفوه كلين وعادي. نشوفوا دابا لابليكاسيون فيتوم شنو استعملت فيها. الوغ استعملت فيها كورنسي كونفرتر كيف ما كتشوفوا هنا بي اس تي. نورمالمون ملي يلاه دخلت راه كيطلع حيت في المغرب كيطلع بالدرهم. فيسبوك بيكسل هنا
كارت ريزيرفر تايم اللي ملي كيديروا اد تو كارت كيكون واحد الكاونت داون ديال 10 دقائق باش يدوزوا الاوردر ديالهم بالزربه اولا غادي تمشي. هنا البرودكت باندل اللي هما هاد لي زوفر اللي كيكونوا نوريهم لكم فين هما هادو. ابري فوليوم ديسكاونت حتى هما برودكت ريفيوز راه امبورتيشن من علي اكسبريس كيف ما كتشوفوا تقريبا 158 كتامبورطا اوتوماتيكمون. ستيكي اد تو كارت راه ما كتبانش هنايا، نحيد هيد بار هي هذه ستيكي اد تو كارت يعني كتبقى ديك اد تو كارت ديما تبعهم. و فوالا يعني هادو هما لي زابليكاسيون اللي استعملت. وصل لابليكاسيون اللي هي فيتون و اوبيرلو هي باش امبورتي البرودوي من على اكسبريس. اوكي الوغ لا باج هي هادي عادي كرييتها سوبر لايت درت اللوغو درت هاد ليماج كوفيتور. هنا الاد اكونت راه واجد باش نديرو الادز. هنا موجد الاد كوبي. نورمالمون بعض المرات كنهايري لا يديروا لنا لي فيديو داكشي ولكن لضيق الوقت غادي نخدم غير بالفيديو ديال الكومبيتيتور غير فيديو واحد اللي شفتو هو خدام ليه نورمالمون مزيان هو الاد كوبي ديالو. اوكي سو فوالا تشيكس بنوريكم وهذا اللي كانت تسد لينا وضيعنا فيه نهار. الوغ دابا نمشيو باش نلونسيو الادز. بسم الله. سو هاد الاد اكونت خاص بهاد البرودوي بهاد التشالنج سميتو تا واتر بروف لايت. دوزو كرييت كامبين. سو كونفرجن ديرو كونتينيو كامبين نسميوها waterproof اوكي conversion كيف ما هذا. بالنسبه للبيدجي نحسب معكم البيدجي اللي درت و في التوتال دابا تقريبا خسرت تقريبا شي $40 البلان ديال شوبيفاي وجوج ديال الدومين نيم هذاك الاول اللي تسد مع داك ستور وخديت واحد اخر ثاني يعني في التوتال شي $40 وبقات ديك $110 نخسروها في الادز ونشوفوا كيفاش تكون الريزلت. اوكي الوغ هنايا غنمشيو ب$50 بير داي نورمالمون جو بونس هو الماكس. نشوف مع الماكس هو $50. اوكي اوكي هنا الويب سايت. هنا البيكسل راه دخلتو غير بفيتال هنايا فيسبوك بيكسل. لوبجيكتيف هو بيرشيس. اوكي نورمالمون كنطلقو مع الوحدة مع 12 ديال الليل دابا تقريبا الوحدة التوقيت ديال كازا. غنجي باش نبدل الكونتريز كيف ديما البيك فور ونزيد ايرلندا ونيوزيلاند. اوكي ايج نخليه هو الجندر هو ولا غنجيو هنايا كيف ما عاد نحيدو هادي هنا انجليش اول. الوغ فوالا الوغ هنايا غنفكروا شكون هما الناس اللي غادي يقدروا يحتاجوا هاد يقدروا يحتاجوا هاد اللايت هذا. الوغ غنجي نشوف هاد ليماج تقدر تانسبيريني شويه. كاين نايت وورك كاين الهايكين فيشينغ سيكلين باك باكين كامبين بيبيكا. اوكي نبدا بالهايكين. هايكين equipment شكون فيها 7 مليون مزيانة. exclude drop shipping. اوكي English automatic placements that's all next. الوغ نسميو هادي بالسمية ديال الانترست باش ابخي بلا نبقاو ندخلو نعرفو كل وحدة وكيفاش غدا. اوكي الوغ دابا ندوزو لاباج. نورمالمون عندنا كرياتيف وحده ما نورمالمون انا كندير جوج باسكو كناخد شويه الوقت وباش كنصاوب لي فيديو.
الوغ هنا سوبرلايتي على باج. اوكي كريت اد، نجيو الامبورت. الوغ من بعد ما تابلود الفيديو نشوفو لي تامبني لي مزيانه. نورمالمون هاد الاولى جاتني مزيانه، نشوف هادي تا هي زوينه. صوت فوكيسو على هادي، شوف كتجي بلان جات مزيانه. هنا كيف ما قلت لكم اد كوبي. اوكي ديسكريبسيون ويب سايت، يعني هنا ديما الدور بال خاص تكون برودكت بيج. الوغ كيف ما كتشوفوا جو بونس كلشي واجد. الاد كوبي، تامبنيل، لا فيديو. يا سلام كيف ما كتشوفوا شنو طلع ليا you are restricted from advertising. جو بونس خاص هاد الاكونت اللي خدام به خصني نفيريفي به الايدونتيتي. ان شاء الله نفيريفي به الايدونتيتي ويحلوه ونكملوا الادس ان شاء الله. اوكي السلام عليكم، مبروك علينا اول مبيعه جاتنا دابا. لونسيت الادس في اد اكونت واحد اخر، لحقاش هذاك الاد اكونت اللي كانوا سدوا لينا صيفط لهم الايدونتيتي باش يفيريفيو و خدوا بزاف ديال الوقت. الو قررت انني ندير نصابع مع اد اكونت واحد اخر ونطلق فيه الادس. يعني هادشي كيكون عادي، علاش؟ لحقاش فيسبوك ديما ولاش كتطلب الفيريفيكاسيون في اي حاجه كديرها. الوغ عندك فيسبوك اكونت خاصك تفيريفي بايدونتيتي، حليتي اد اكونت او البيزنس مانجر خاصك تفيريفيهم نتاما باش تكمل البيزنس. يعني فيسبوك مابقاوش كيبغيو شي حاجه اللي ماشي فيريفي وتبقى تخدم بها ترونكيل. الوغ ضروري غيجيك السدان ويطلبوا منك الفيريفيكاسيون سوا ديال الايدونتيتي او سوا ديال البيزنس مانجر. الوغ فوالا انا بريسك 28 واحد دخل ستور، اول مبيعه جات هنايا. نمشيو نتشيكيو الادز. الوغ بالنسبه للادز وهذا دابا التوتال سباند $6 باسكو غير قبيله اللي ولا اكتيف. ندير ريفريش. الوغ سباند شحال من واحد كليك، سي بي سي نورمال، سي بي ام بلي مزيان، و سي تي ار تا مزيان، اد تو كارد و ريزولتا كيف ما قلت لكم. الوغ فوالا. الوغ فين خليتها قبيله؟ ماشي قبيله، انا كانت عندي البارح نتوما تكونوا شفتوها دابا. بالنسبه لي زانتيريست، الوغ كنتو خليتوني في هادي، زدت هادي وزدت اوتدور لايف تا هما، زدت كليمبينغ اللي هما الناس اللي كيتسلقوا، وزدت الصيد والغابه. اسو مومون سي بي سي فيهم كاملين مزيانين صوف هادي. الوغ غادي نشوف من هنا مثلا المينوي الا ما كانتش زعما ما تقاداتش غادي نشونجيها. بالنسبه لي زوتر زانتيريس بانوا لي غادي مزيان. بالنسبه للسي بي ام تا هو فيهم مزيان، وبالنسبه للسي تي ار تا هو فيهم مزيان. اوكي بالنسبه لواحد الحاجه نسيتها ما درتهاش باسكو هادشي كامل عاودته في الفيسبوك. الحاجه اللي نسيتها قبيله ما وريتهاش لكم هي الاد سباند ليميت اللي درت المينيموم هو $5 باسكو في السي بي او $50 و5 ديال لي زاد سيت. الوغ كل اد سيت خاص ضروري ديروا ليها المينيموم ديالها هي $5، يعني تسباندي $5 و$5 الاخرى اللي بقات فيسبوك او الالغوريثم ديال فيسبوك يعرف لنا اد سيت اللي كتبان ليه مزيانه من ناحيه الميتريكس ويعطيها ليها. الوغ علاش كنديروا هاد $5 في مينيموم؟ لحقاش بعض المرات كتكون شي انتريس اللي هي خدامه وفيسبوك بحال ما كيعطيهاش الحق ديالها، ومثلا تلقاها يلا سباندات $1 ولا ما كاملاش، وما غاديش نقدروا نحكموا عليها واش هي انتريس مزيانه ولا لا. الوغ داكشي علاش كنفرضوا على فيسبوك النص ديال البيدجي ديال اللي نورمالمون تعطى الادسيت يصرفوا عليها، عاد النص الاخر يشوف ديك الساعه الادسيت اللي بانت ليه مزيانه يعطيها ديك البيدجي اللي بقى. الوغ فوالا هذا هو الابديت اللي بغيت نقول لكم. الوغ الكامبين غدا بحال هكا غادي نخليها. بالنسبه لهاد حيت هذا اد اكونت يلاه تشكريه مازال جديد، الوغ عطيني في ديلي سباند عطيني $25. جيسبيغ يطلعوه ل $50 ملي توصل $25 باسكو $25 في النهار ما غاديش يخلينا نحكموا على البرودوي مزيان. اوكي السلام عليكم، هذه هي اخر ساعه في التشالنج، ودابا تقريبا 48 ساعه باش طلقت الادز مورا هذاك الاد اكاونت اللي كان تسد كيف ما قلت لكم. اليوم في المبيعات كان مزيان، فتنا فيه $100
وجاونا فيه 4 ديال لي زوردر. الى مشينا الاناليتيك بالنسبه ل 48 ساعه ديال الادز جاونا فيها $146 في المبيعات، رغم اننا مازال في المرحله ديال تيست. الى مشينا اليوم فقط اللي هو 14 جاتنا فيه $111 ديال المبيعات. الكونفرجن ريت اليوم كانت طالعه بالنسبه ل 3.54%، والافيراج اوردر فاليو هو $27. يعني بقيت كنقلب على البرايس اللي غادي يقدروا الناس يشريو به، اللي غادي يكون برايس بيرفكت بالنسبه لهذا البرودوي ديالنا، باش ابخي مورا ما نشوفوا الكوست ديال فيسبوك شحال كتقام علينا كل مبيعه، ونقدروا نزيدوها ديك الساعه في البرايس ديالنا اولا في الشيبينغ اولا شي حاجه، باش نبقاو محددين الكوست ديال فيسبوك شحال والبروفيت ديالنا. بالنسبه للفيسبوك ادز بريسك بقاو لي ميتريك هما هادوك. واحد المبيعه شتا ما تراكاش جو بونس بسبب المشكل اللي واقع ما بين فيسبوك وابل، اللي كنلاحظ في لي كامبين ديالي ان بعض المبيعات ما كنلقاش تراك ديالهم في فيسبوك رغم ان في ستور كيكونوا. بالنسبه للاماونت سبنت ديال اليوم كان $48. سي بي ام بدا كينزل واحد شويه ل $8. سي بي سي بقاو $0.46 و سي تي ار كيتراوح ما بين 1.73%. بالنسبه للبرودوي غنخليكم نتوما تقرروا واش نبدا به سكيلين ونصور لي زيتاب ديال سكيلين اللي كندير ايتاب باغ ايتاب، اولا نسد ستور ويكون انتهى هاد التحدي. هاد لا فيديو درتو كتحدي بالنسبه ليا وكفيديو تعليمي بالنسبه لكم، كيف ما شفتوا كل ايتاب درتها، كيفاش لقيت البرودوي يعني ما خديتش فيه بزاف ديال الوقت، كيفاش صاوبت ستور ديالي، كيفاش درت ديزاين اللي ما كيحتاج انه يكون عندك شي خبره في الجرافيك ديزاين، وكيفاش لونسيت الادز ديالي. الوغ اكيد في هاد لا فيديو غادي تكونوا استفدتوا بزاف ديال الحوايج، نتمنى ينال الاعجاب ديالكم. نتشوفوا في الفيديو الجاي ان شاء الله.